سواه أوساع من طعام الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد আর কোন আওয়াজ আছে ওই দিকে سواه أوساع من طعام الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد আর কোন আওয়াজ আছে ওই দিকে